بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المستمعين، مستمعي راي FM، أهلا بكم في برنامجكم برقيات الحجيج. في هذا اليوم نتكلم عن الوصية. الحجيج الآن يستعدون للسفر إلى بيت الله الحرام، وهذا سفر طويل، ولا ندري أيكتب لنا الله تبارك وتعالى الحياة لنرجع إلى فلسطين، أم يتوفانا الله تبارك وتعالى في مدينته في بيت الله الحرام وفي مكة أو المدينة، أو في طريقنا في السفر إلى الحجاز. فقال العلماء لا بد أن نفكر في وصيتنا، ولذلك روي عن ابن عمر رضي الله عنه أرضاه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما حق امرئ مسلم له شيء يريد أن يوصي فيه يبيت ليلتين، وفي رواية 3 أيام، إلا ووصيته مكتوبة عند رأسه. أن يكتب هذه الوصية وأن يتركها في بيته، أن يوصي أهل بيته بتقوى الله تبارك وتعالى أولا، وإذا حصل له لا سمح الله وتوفي في هذه الطريق، قال أن يقسموا ميراث هذا الرجل حسب شريعة الله تبارك وتعالى، وأن يوصي إذا كان عليه دين، وأن يوصي إذا كان له شيء، وأن يوصي إذا أراد أن يعطي من الفقراء والمساكين من ميراثه وماله. فقال لا يخرج حتى يوصي ويجعل هذه الوصية تحت رأسه قبل أن يغادر إلى بيت الله الحرام، فلعله يرجع أو لا يرجع إلى أهله، فيكون قد أوصى وخلى ذمته التي شغلت بحقوق العباد في هذه الأرض وهذه البلاد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يسلم حجيج بيت الله الحرام ذهابا وإيابا وإقامة، إنه سميع مجيب. أعزائي المستمعين، إلى أن نلقاكم في حلقة قادمة، نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.